يقول زياد: الوقت دوار والمراحل للأبد، والدهر والأيام تشهد والخلايق شاهدة، والدهر والتاريخ واضح كل قصة بالعدد، بين المعاني في كل السنين الواردة، مهما الزمن عاند أنا بوقف أمامه كالأسد، وإن زاد ظلم الوقت مع الأيام أنا باجاهده، وألا قسى واشتد ببقى في الشدة أشد، وصارع الأقدار في كل الظروف بعانده، طبع الوفا معروف متوارث من أبناء وجد، صحيح في قول المثل الابن يشبه والده، الصاحب النشمي سلاحي والجرامل والكند، بوقف معه وقت الشدد وادعمه وسانده وقت القضايا والمشاكل والعقد، ولا يفرقنا بشر ما دام دينا واحدة، والجيد هو سيفي ورمحي والذخيرة والمدد، وأنا سلاحه والمعابر بالقوة تساعده، ما دام هو وافي أنا درعه ورزحه والسند، وسيفه البتار يضرب كل قوة فاسدة، والندل والبياع ما يجلس معانا في البلد، ولا يشرفنا نسيره من عيوبه زايدة، من خان ولا عاب لا عاد نأمنه طول الأبد، واحذر من اللي دايما في كلمته مترددة. والختم بصلي على المختار ما المؤمن سجد، ما يتلي القارئ في سورة ثمود والمائدة.